يا جماعه انا قفلت المروحه عشان الصوت والجو حر، نخلص يلا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. النهارده الفيديو غير اي فيديو. الفيديو ده يا جماعه اتعمل من حيث لا ادري. فجاه كده وانا قاعد جات لي الهنوجه وشربت حجر عاش. يلا بينا على المقدمه. خش على المقدمه. فيديو النهارده غريب. في الجو حر، الجو حر قوي يا جماعه. قفلت المروحه عشانكم فتقدرني، مفيش تكييف هنا عليه. قول لي ليه بقى؟ هي دي هنا ليه؟ عشان انا في اوضه اختي. نعمل ايه في اوضه اختي؟ اقول لك. ايه دي بقى يا باشا؟ البتاع دي والله هو ميك اب. استنينا لما اختي مش موجوده، قلنا لما ندخل. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه نطلعها معانا هو البتاع ده. هو البتاع ايه؟ هو البتاع ده. شايف؟ بسم الله. بص هو شكله من بدايه، بص يعني في فرشه. ما دام في فرشه يبقى ده روش. هنا اللي بتحط هنا ده انا مش هحط. ندخل على اللي بعده. بصي ده انا معرفش هو كده ولا مش فاهم في الحاجات دي الصراحه. المهم يا ابني ما دام هو كده بسم الله تعالى نشوف نفتح. هو فتحته غريبه قوي ونصه خلصان. الله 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 الله. دي بقى الفرشه غير الفرشه الثانيه. ده على ما اعتقد ما دام لونه كده انا عارفه، والله العظيم صدقني انا عارفه. ده اللي هو يعني مثلا لما يكون في حبايه عايزين يشيلوها اي بتاع. عندنا حبات ثانيه، واخد بالك؟ اسفين على المنظر اهي. شايف؟ يكونوا عايزين يشيلوها بيعملوا ايه؟ يعملوا كده، فاهم؟ وتيجي انت كده بقى تعمل كده. شايف؟ ولا تشات ولا بتيجي. استنى يا عم اكيد ليه. بص بقى ده ازاي تعمله. تاخد كده بقى، احنا كاولاد تاخد كده. تاخد ازاي؟ تاخد كده وبكده بسم الله. والله العظيم ظبط الشعر. واخد؟ بس انا عرفت ده. بس انا عرفت اخواتي كل الواد اللي بيتفرجوا. انا عرفت يا جماعه ده بيعمل ايه. والله عرفت. ده تحطه كده صدقني اقسم بالله. بص ظبط الشعر ازاي. شايف؟ تعمله كده، تحطه كده، تعمل كده وتظبط بقى. فاهم انت؟ تظبط. عظمه. خش اللي بعده. ده هو في حاجات كتير بس على تجزاء بقى ان شاء الله باذن الله نعملها على تجزاء. هو ده. يا سلام الحاجات دي يا جماعه بتهليني. ياه ايه ده؟ ايه ده؟ بص يا من خبرتي ده ما فيهوش ايه فرشه. ده ريحته جامده اقسم بالله. ريحته جامده يا جماعه. مش اخواتي الرجاله ريحته جامده. ده صدقني لو انت شفته ده هل اختك تشتري وخده انت. طب نحط كده حبه. يا نهار ابيض يا عم. حط حبه كتير يا عم. احنا هنهزر. بص عشان نفهم. ده ريحته صابون. ده ريحته صابون على الايد لما تيجي تدعك كده. لا ده مش في الايد. بقول لك ايه، ده كده تاخد كده. انت عاش اقسم بالله انت عاش. شايف المنظر؟ بشرتي اتلمعت. نيجي بقى للي بعده. لا شايف ده بقى؟ فاهم؟ ده اللي هو بيهلي البشرة تحس ان انت فرفش اكتر. تحط بقى فاهم يعني كده. فاهم؟ هو يعني ما ينفعش ده يتحط. ايه ده؟ نهار اسود. فاهم؟ فهو بيبقى كده ويقوموا عاملين كده. فاهم؟ وتدعك اقسم بالله. ده ما بيتشالش. نهار مش فايق. انا وشي في حمران بس مش بقى. ما بيتشالش يا جماعه. ده بيحرق العين اوي. طب يا جماعه ده كان الفيديو بتاع النهارده. ما تنساش اللايك والاشتراك وعلى زر الجرس. وسلام يا اخواتي. ولو عايزين الجزء التاني وصلوا الفيديو ده لعدد لايك من اللايك. سلام. Discontent, I'm finally facing it all. Fearless.